16 مارس 1962. أتذكرون ما حدث آخر مرة؟ أتذكرون ماذا وقع بين عيناك؟ ولكن طفح الكيد. أنا لوطني ووطني لي، أنا جزء منه وأدين له شئت أم أبيت. في هذا اليوم المبارك المجيد حدث أن رأيت 1,500,000 شهيد. حدثان حملوا العالم، ذبحوا الذل والألم. أملكم أمثالنا تطلقون فيهم صفات العبيد. مجددا ذاك الحب وذاك الوطن، فوداعا لكم ما أحلاكم من ابتلاء. شئت أم أبيت أدين له بأكثر من مجرد المكوث فيه، وكأني ما رأيت مرة واثنين فوت والآن أنا لها. أتدري ماذا؟ الحروب وإن لم تحرر الشباب فبئسا وسحقا لها، وقطرة تفيض كأسي على من ما ظهر. ألم يندفعون للموت بعد ذاك الحب وذاك الوطن؟ أفعلا في بلد كهذا كل يوم روح تذهب؟ أجئت لتنتفع بخيراتنا وما عدت تنتفع بها بعد الآن؟ دم سخون. وإن احتاج وطني لمتمرد فأنا هنا، وإن احتاج لكاتب فأنا 7، وإن احتاج الحب واستغاث فأنا 40 مليون جنديا جزائري. وحدث أننا عائلة كبيرة كثيرة الشجار فيما بينها ككل العائلات الأخرى. التئم كان اقتربت من فرد منا، ودورنا سيادتنا. لم يتبقى شيئا لنخسره. ألم يحطوننا سجنا آمنا وسط البحر ويأكلوننا؟ فلماذا الآن أصبح خيارا زورقا للنجاة أو البقاء بمقصد؟ كلاهما الموت، وحتى خياراتنا لها رب أعطاها ذاك اللون يقودها الصواب. صدقني نحن لا ندري ولا نعلم كيف شهداءنا حملوا العالم، وأمسك العدو من العدو وردة في أرض لم تجف بعدها من دم 1,500,000 شهداء. فاتفقوا بقسما لإنهم من الراحلين بإذن الله. فلماذا كثيرا ما تفرغ وأمي تمرض ولا أراني أعالج في فرنسا؟ جزائرنا أنحن من نبنيها أم نحن من نبني الخراب فيها؟ ألم أكن طالبا ملكت في رأسي خطة تبهج العالم ولا أحد التفت؟ حتى قرر الرب أني سأكتب حتى يضعني في أقداركم. دون يا تاريخ، نحن أعلامنا ونحن جيشنا، نحن أنت ونحن مؤرخيك، نحن قبل كل شيء الجزائر. منا العظماء وجل الدكاترة والأدباء، أمهاتهم والزغاريد. حدث أن حذرناهم يوم 19 مارس 1962، فكان سكوت أسلحتهم نفاذا للذخيرة أم خوفهم من الرجال والموت. والآن مواهب خلف الجدران وفاسدات في المنبر. أحال بذاتي مبكي أم أني أتخيل أهدر حينما قامت ثورة في 54. أآمنت بالتحرير أم لم تؤمن؟ أحدث أم لم يحدث؟ أخبرني، فقد كنت هناك. 1,500,000 أسقطت احتلالا كاملا. 1,500,000. فما تراه في نفسك أمام 40 مليون؟ أخبرني. ألا يبدو شعبي شهيدا هنا؟ الشعوب تقرر السلام أو الهلاك، فما تعتبره جيشك هو عائلتنا. فلما الخراب فينا وداخلنا، في أحشائنا وما بيننا؟ دون يا تاريخ أننا انتصرنا يوم عقدنا العزم أن تحيا الجزائر.